അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് 1000 തഹ്ലീൽ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മൾ ചൊല്ലാൻ പോവുകയാണ്. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളിൽ നിന്ന് ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. നമ്മളിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടു പോയവർക്ക് വേണ്ടിയിട്ടും അതുപോലെ നമ്മുടെ ആഖിബത്ത് നന്നായി കിട്ടാൻ, ഈമാൻ സലാമത്തായി കിട്ടാൻ, നരകമോചനത്തിനൊക്കെ വേണ്ടിയിട്ട് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് എല്ലാവരും മനസ്സ് കരുതി ആത്മാർത്ഥമായിട്ട് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് പങ്കെടുക്കുക, ഷെയർ ചെയ്യുക, ലൈക്ക് ചെയ്യുക ചെയ്തോളി ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ജദ്ദിദു ഈമാനകും വനവ്വിറു ഖുലൂബകും ബിഖൗലി ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അല്ലാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ് അല്ലാഹുവേ നീ ഖബൂലാക്കണേ റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ ചൊല്ലിയ തഹ്ലീൽ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടു പോയ ഞങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ടവർ പലവരും ഇന്നാറടി ഖബറിലാണ് അല്ലാഹുവേ അവരുടെ ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെ മിസ്ൽ സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ നാഥാ ഖബറിനെ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബറിനെ വിശാലമാക്കണേ റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ ഇന്നുപ്പാൻ്റെ ആണ്ട് പറഞ്ഞവരുണ്ട് ഉമ്മയുടെ ആണ്ടിൻ്റെ ആണെന്ന് പറഞ്ഞവരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ൽ സവാബിനെ എത്തിക്കണേ റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ അതുപോലെ മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയം അല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന കലിമത്ത് തൗഹീദ് പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് മരിക്കുന്ന മുഅ്മിനീങ്ങളുടെ മുഅ്മിനാത്തുകളുടെ കൂട്ടത്തിൽ അല്ലാഹ് നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ് അല്ലാഹുവേ നരകമോചനം നൽകണേ അല്ലാഹ് ഖബറിലെ അദാബിനെ തൊട്ട് നീ കാക്കണേ അല്ലാഹ് അല്ലാഹുവേ ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ മുഅ്മിനീങ്ങൾ മുഅ്മിനാത്തുകൾ അല്ലാഹുവേ സഹോദര സഹോദരിമാര് അവർ നൽകുന്ന ഓരോ ഹെൽപ്പുകളും അവർ ചെയ്യുന്ന ലൈക്കുകളും ഷെയറുകളും പ്രോത്സാഹനങ്ങളും എല്ലാം അവരിൽ നിന്ന് ആരൊക്കെ മൺമറഞ്ഞു പോയവരുണ്ടോ അവരുടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ൽ സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്
آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله 300. اللهم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ തഹ്ലീലുകൾ 400-ലധികം വരുന്ന ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ തഹ്ലീൽ റബ്ബേ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ആഖിബത്ത് നീ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. നരകശിക്ഷയെ തൊട്ട് നീ കാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്ന തഹ്ലീലിന്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹ് നരകത്തെ തൊട്ട് നീ വിദൂരത്താക്കണേ അല്ലാഹ്. നരകം തൊടാതെ ഹിസാബില്ലാതെ സ്വർഗത്തിലെത്തുന്ന വിഭാഗത്തിൽ അല്ലാഹുവേ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ ആളുകളെയും നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ ഇതിനു വേണ്ടി ചിലവഴിക്കുന്ന സമയം നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ആരോഗ്യം നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. സമ്പത്ത് നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇരുലോക വിജയം നൽകണേ അല്ലാഹ്. മരണസമയം നന്നായി കിട്ടാൻ കാരണമാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഈ ഒരുമിച്ച് കൂടി നിന്നു വേണ്ടി സഹകരിക്കുന്നതും ലൈക്ക് ചെയ്യുന്നതും ഷെയർ ചെയ്യുന്നതും പ്രോത്സാഹനങ്ങളൊക്കെ നൽകുന്നത് അല്ലാഹുവേ കാമിലായ ഈമാനോട് കൂടിയുള്ള മരണത്തിന് കാരണമാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ അവരിൽ നിന്നൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയ ആരൊക്കെയുണ്ടോ അവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ എല്ലാം മിസ്ലി സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. 600 അല്ലെങ്കിൽ 600 കഴിഞ്ഞില്ലേ? അല്ല 400 ഓക്കെ 400. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലി 600-ലധികം തഹ്ലീൽ റബ്ബേ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹ് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ ആളുകളുടെയും ലൈക്ക് ചെയ്തവരുടെയും ഷെയർ ചെയ്തവരുടെയും പ്രോത്സാഹനങ്ങൾ നൽകിയവരുടെയും ആരൊക്കെ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്നവരുണ്ടോ അവരിൽ നിന്നൊക്കെ ആരൊക്കെ മൺമറഞ്ഞു പോയവരുണ്ടോ എല്ലാവരുടെയും അവരിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ എല്ലാ മിസ്ൽ സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖബർ നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ്. അവർ നൽകിയ ഓരോ പ്രോത്സാഹനങ്ങളും അല്ലാഹുവേ അർഹമായ പ്രതിഫലം നൽകണേ അല്ലാഹ്. ലൈക്ക് ചെയ്തവർ ഷെയർ ചെയ്തവർ സമയം കണ്ടെത്തിയവർ ഇതിനു വേണ്ടി സമയം കണ്ടെത്തി ആരോഗ്യം ചിലവഴിക്കുന്നവർ സമ്പത്ത് ചിലവഴിക്കുന്നവർ അല്ലാഹുവേ ഇരു ലോകത്തും അർഹമായ പ്രതിഫലം നൽകണേ അല്ലാഹ്. മൺമറഞ്ഞവിടെ ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെ മിസ്ലി സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. സർവദോഷങ്ങളും നീ പുറത്തു തരണേ അല്ലാഹ്. നരകമോചനം നൽകണേ അല്ലാഹ്. ആഖിബത്ത് നീ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഈമാൻ ഇസ്ലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله
لا إله لا إله إلا الله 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 അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 800-ലധികം തഹ്ലീലുകൾ റബ്ബേ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഈ ഒരുമിച്ച് കൂടി ഞങ്ങളെല്ലാവരും ചൊല്ലിയത് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. തെറ്റുകളൊക്കെ നീ പുറത്തു തരണേ അല്ലാഹ്. അക്ഷരപ്പിഴവുകളൊക്കെ നീ വിട്ടുപുറത്തു മാഫാക്കി പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ആഖിബത്ത് നീ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഈ ലോകത്ത് നിന്ന് വിട പറയുന്ന സമയം അവസാനം ഞങ്ങൾ ഉച്ചരിക്കുന്ന കലിമത്ത് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന ഈ കലിമത്ത് തൗഹീദ് പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് മരിക്കാൻ ഈ ഒരുമിച്ച് കൂടെ ഞങ്ങൾക്കെല്ലാവർക്കും റബ്ബേ നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഇതിനു വേണ്ടി സമയം കണ്ടെത്തുന്നവർ, ഇതിനു വേണ്ടി സഹകരിക്കുന്നത്, ആരോഗ്യം ചിലവഴിക്കുന്നത്, ലൈക്ക് ചെയ്യുന്നതും ഷെയർ ചെയ്യുന്നതും പ്രോത്സാഹനങ്ങൾ നൽകുന്നതൊക്കെ അതിനൊരു കാരണമാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഈ മജ്ലിസ് ആഖിബത്ത് നന്നായിക്കൊണ്ട് മരിക്കാൻ കാരണമാകുന്ന മജ്ലിസാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. പങ്കെടുക്കുന്ന മുഴുവൻ സഹോദരന്മാരിൽ നിന്ന്, സഹോദരിമാരിൽ നിന്ന് ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ടോ, അവരുടെ കുടുംബങ്ങളുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ടോ, എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഞങ്ങൾ ഈ ചൊല്ലിയ തഹ്ലീലിന്റെ ഒക്കെ മിസ്ല സവാബിനെ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖബർ നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഖബർ നീ വിശാലമാക്കണേ അല്ലാഹ്. സ്വർഗീയ പൂന്തോപ്പാക്കണേ അല്ലാഹ്. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. أفسانتكم إن شاء الله. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
إلا الله لا إله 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 إلا الله. ഇന്നത്തടക്കം 15,000 കഴിഞ്ഞു. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ഇത്രയും ചൊല്ലിയ തഹ്ലീൽ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ. അല്ലാഹുവേ, എന്തെങ്കിലും തെറ്റുകുറ്റങ്ങളോ അക്ഷരപ്പിഴവുകളോ അദബുകേടുകളോ എന്തെങ്കിലും വന്നു പോയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ അതൊക്കെ നീ വിട്ടുപുറത്ത് നീ മാഫാക്കി പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ. അല്ലാഹുവേ, ചൊല്ലിയതിൻ്റെ മജ്ലിസിൻ്റെ ഒക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളെ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ആഖിബത്തിനി നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. പങ്കെടുത്ത മുഴുവൻ സഹോദരിമാരിൽ നിന്ന് ആരൊക്കെ മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ടോ അവിടൊക്കെ ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ൽ സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബർ ജീവിതം നീ സന്തോഷത്തിലും റാഹത്തിലുമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അവർ നൽകിയ ഓരോ പ്രോത്സാഹനങ്ങളും ലൈക്കുകളും ഷെയർ ചെയ്തതും ഇതിനു വേണ്ടി ആരോഗ്യം ചിലവഴിച്ചതും സമ്പത്ത് ചിലവഴിച്ചതും സമയം ചിലവഴിച്ചതും എല്ലാം നീ ഖബൂലാക്കതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ൽ സവാബിനെ അവരിൽ നിന്ന് മരണപ്പെട്ടവരുടെ ഹദ്റത്തിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഈമാൻ കിട്ടി മരിക്കാൻ കാരണമാകുന്ന അമലുകളുടെ കൂട്ടത്തിൽ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ്. ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ.